السلام عليكم. تفضل. عافاك، واخا تصيفط لي كاميرا، ما كيفاش نحلها؟ صافي صافي، c'est bon، بلاتي، c'est bon، بلاتي نمسح كاميرا. سلام. عندك شي بوله غاده هكا طويلة قاسمة لك راسك على جوج؟ لا، غير شعري انا مفروق، فهمتي؟ لا، فوق السقف عندك شي بوله طويله، راي هاديك. اه. وراه مدرقاك، سيري العكس ديالها، دوري. بلاتي، عين عين، دابا مزيان؟ تبارك الله، انت c'est مسلحه. bon، ورا ضروري عندي الاجهزه، هذاك الشيء كلشي موجود. لا، عجبتيني، تبارك الله عليك. الله يحفظك، كي داير؟ ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يكبر بك، الله يجازيك بخير. قولي لي، باغا تزوج، ياك؟ اه، ان شاء الله. ها اسمك الله؟ سميتي اكرام. اكرام، شحال في عمرك؟ 24 عام. 24 عام، فين ساكنه؟ ساكنة في مراكش حاليا. اكرام، 24 عام، في مراكش. اش كديري في الحياة ديالك؟ انايا كنت كنقرا، خديت الماجستير ديالي ودابا جالسة كنتسنى شي خدمة ان شاء الله. كتسناي شي خدمه. خديتي الماجستير فاش؟ commerce. سامي، شكرا. في ال commerce؟ ايوا. مزيان، وفايت لك تزوجتي؟ non، jamais. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، jamais تزوجت. انت عزبه؟ اه. شنو اه؟ اه، عزبه. واخا، قولي لي، مبليه شويه، كتكمي، كتشربي، كدير شي شيشه؟ صراحة مرة مره. ما تنسمعكش، تبلوكيتي تبلوكيتي وتبلوكيتي يا عباد الله، تبلوكيتي. non، c'est pas bon. بلاتي، راه ال réseau ثقيل. دابا مزيان؟ دابا كتسمعني مزيان؟ ردي كيما كنت. الو، راه حيت ال réseau، دابا انايا عندي ال réseau ثقيل هنايا، فهمت؟ صافي، c'est bon. c'est bon. اكرام، 24 عام، في مراكش، ساكنة في مراكش، كديري commerce، ما عمرك ما تزوجتي، قلتي عزبه. ما عمرك تصاحبتي في الحياة ديالك؟ لا، si، كيكونوا des relations عادي، اي وحده دازت من les relations. وهاد les relations سالاو بلا عواقب؟ عادي، يعني كتسالي، كتفارق وصافي. يعني كانت عندي علاقة اللي هي فيها حب ديال بصح، وحده وصافي وسالات، يعني الي. وهذه اللي فيها الحب ديال بصح ما كان فيها حتى شي اشكال، حتى شي عطب؟ عادي، ما كاين لا عطب لا اشكال. فهمتك السي، ما كاين والو، ما تخافش. اختي، سيري سيري بدلي بلاصه، الله يرحم والديك، ما داكشي ما عندكش مكان. يلا، عين عين، ها مزيان دابا؟ c'est bon؟ مزيان. قولي لي، البلية مبليه؟ كندير غير الفيب مرة مره، ماشي مبليه حتى شي حاجه، غير الفيب. شنو هو هذا الفيب تاني؟ الشيشة électrique، هذيك اللي وريتك. هاكا، واخا. وقولي لي، كتصلي ولا ما كتصليش؟ شوف الفقيه، مرة مرة، يعني ماشي ديما. انا فيا هذاك الجن العاشق، ما كنقدرش نصلي، ما كنقدرش، كنبغي نصلي وكا شي حاجة كتعكزني، ما عرفتش. واخا، يعني ومرة ولكن كاين الايمان بالله وكاين شحال من حاجه، يعني t'inquiète، عندي الايمان قوي بالله سبحانه وتعالى. الحمد لله. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ يكون من 25 لحد 31 عام. من 25 ل 35. لا 31 31. بلاتي بلاتي، من 25 ل 31. يا واخا. والمواصفات ديال هذا الراجل اللي كتقلبي عليه؟ يكون طويل وزوين وعادي، عنده حقه في الزين وظريف، ويكون كيبغيني ويخاف الله فيا. هادشي اللي كاين. واخا. اكرام 24 عام، ساكنة في مراكش، باغا شي ولد الناس ما بين 25 عام و 31 عام. شكون اللي مهتم بها؟ يكتب ليا مهتم بها. اللي مهتم بها اكرام يكتب ليا مهتم بها. التعليقات كيبانوش لي هنا التعليقات. طلع الظريف الا كنتي هنا طلع. عرفتي كيبانوش لي التعليقات بعض المرات، كيبانوا في الكومونتيرات. كيبانوا كيقولوا لك الفار الفار الفار. اشنو عندي في الفار انايا؟ كيكتبوا لك شوية. كيفاش الفار؟ mais je sais pas كيكتبوا لك الفار شنو، ما فهمتش. الفار يعني انت دايرة شي مصيبة؟ انا ما دايرة حتى شي مصيبة، عندي des vidéos ليحه، des vidéos تصاور عندي في تيك توك عادي، اش فيها؟ ما ياك ما معريه ولا شي حاجة؟ شوف اللبس عادي ديال البحر، عادي يعني open mind، فهمتي؟ ما كاينش شي حاجة اللي ما عرفت. دخل اخويا شوف براسك نتايا، انا ما عرفتش يعني، انا داكشي كيجيني normal عادي. كيفاش open mind؟ يعني انا مثلا كنكون في البحر كنتصور، كنكون خارجه كنتصور، كنكون شي بلاصة تنتعشى تتصور، واللبس ديالي ماشي محتشم بزاف، يعني normal عادي اللبس، فهمتي؟ يعني كيقدر يكون شي robe dress بحال هكا، شي top شوية معري شوية من الفوق، ولكن عادي راه انا عارفه راسي كي دايرة يعني. شنو انا غادي نحكم على الانسان من تصاور، وانسان نحكم عليه خصني تنجلس معاه ونشوفو نعرفو كي داير. دابا كثرتي عليا الهضرة بزاف، ما بقيتش كنكابطي شنو بغيت نشد منك ولا شوية عليك، يا بشوية عليك. دابا قالوا لك دخل شوف الفار، يلاه ما عرفتش. بغيت نشوف هذا الشيء هذا راه كثروا عليا بزاف. وانا كون طلعت بواحد النية خايبة كون راه مسحت فيديوهاتي عاد طلعت معاك، كاع ما يبان لهم لا فار لا دوار، عادي كان ما غاديش يطلع، ولكن انا عارفه راسي كي دايرة يعني ما كاينش مشكل. بلاتي مشكلة دابا التليفون هذا هو طافي ليا، بغيت نشوف منه هو طافي. ها ايوا السي الفقيه رانا عندي غير تصاوري، يعني عندي فيديوهات يعني عادي. يعني تقولوا لي نتوما ما واش تصاور عاديين ياك؟ واش العرا العادي ولا داك العرا اللي سميتو عليه؟ بلاتي بلاتي. انتيا قولي لي انتيا، انا نتيقبك، العرا اللي معريه انت عادي ولا داك العرا اللي معيق؟ التليفون ما تبقايش تزعزعي بزاف، راه ما عندكش ال réseau، راه ما عندكش ال réseau، رجعي فين كنتي. يلا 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 صافي صافي، اسمح لي اسمح لي اسمح لي. انت اخويا الفيديوهات ديالي عاديين. ها لا دخلي نشوفو شنو شي بلاتي بلاتي. صافي واش صافي واش عليا التليفون صافي بلاتي صافي. او ام ام شكرا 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 ام ام شكرا الله يكبر. بلاتي ندخلو نشوفو هادشي هذا. بلاتي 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 بلاتي. سيري كحا سيري جيت النافذة في كاين ال réseau، سيري جيت النافذة. هو هذه النافذة، هذا هو النافذة. قولي لي ما نسولكم ما ديريش مني قلت صواب. سولني مرحبا بك. ما ديريش مني قلت صواب. ايه سول عادي، خذ راحتك اخويا، انا راه عادي ما عنديش مشكل. قول. انا والله مازال ما دخل، انا والله مازال ما دخلت. يلا دخلت الله، يلا تحل لي ال live باش ندخل نشوف ياك. انا دابا يلا غندخل هكا باش غندخل نشوف ياك. يلا. ولكن قبل ما ندخل نشوف بغيت غنسولك دابا، راك عارفه حنا دابا ماشي عليك انت، دابا خصك ما تفهمينيش غلط. الا كنتي عاد تفهميني غلط بلا ما نقول. لا عادي قول عادي ماشي مشكل. دابا راك عارفه هذا الوقت شوية ديال العمليات، شوية ديال التجميل، شوية ديال فهمتيني، شوية ديال الزرع، شوية ديال كذا، شوية ديال كذا، شوية ديال التجبيد، شوية ديال كذا، شوية ولات كتخالط شوية حتى ما بقيناش عارفين نميزو واش هنا ولا هنايا، واش بنت ولا ولد ياك. نوريك la carte nationale ديالي وال passeport وال permis باش تيقني. لا الا وريتهم ليا غنتقلق عليك. انا سولتك عادي جاوبيني عادي. انا بنت اخويا، انا شوف انا ما نكذبش عليك، انا دايرة عمليات في الجسم ديالي، يعني دايرة غير عملية وحده ووجهي مقدم. الله يسهل عليك. انا ما الله يسهل عليك، ما سولتكش على العمليات انا، ولكن راني بنت، راه ما يمكنش نكون ولد، راه ما يمكنش نوريك لك سميتي اكرام، راه نوريك كلشي راه عادي. بلاتي لحظة، دابا راه تحل ليا la page ديالك، لحظة الله يرحم والديك. لا ما جبرتك على العشرة وياك، كان اختيارك شارك الدنيا. لا ما جبرتك. شنو بالك السي فقيه؟ دابا انا كنت طالعه بواحد النية، كون حيدت تصاوري انا عارفه راسي غنطلع معاك، دايرة واحد le but انني غادي نطلع معاك، كون حيدتهم عاد طلعت. يعني انا باغا نمشي نيشان من الاخر الصراحة عادي، انا كنلبس كنتصور تنخرج كنمشي تندير اش فيها. شوف اللي كاين هنا ماشي تشوف اللي كاين هنايا واللبس وداك الشيء، يعني راه اش غنقول لك. هو باش نكونوا مفاهمين الاخوان، دابا خصيت انا نعطي الراي ديالي، هو باش نكونوا واضحين، هو ماشي شعره باش نكونوا واضحين، هو عرا وعرا نيت. ولكن باش نرجعوا نرجعوا للموضوع، وانا هاد السيدة احترمتنا، ما سباتني، ما عيرتني، ما قالت كلام قبيح فينا، احترمتني كانسان، انا تنخصني احترمها كانسانه، فهمتي؟ انا شوف، انا التوجه ديالي هو هذا، ما نقدرش نقذف ولا نقدح في شي انسان اصلا. داكشي اللي كنا كنشوفو اليوم في التيك توك راه فين يبان هادشي، راه وحده مراة كبيرة، عرفتي اش دارت؟ هادي راه مازال شحال في عمرك بنيتي قلتي؟ 24، انا من 2001. باقا عابنيه صغيرة، باقا دير عقلها. راه خاصك تشوف مراة شفتها في التيك توك، اقسم بالله عندها وقيلا تكون عندها واحد 55 ولا 60 عام. اش دايرة؟ دايرة واحد الاغنية ديال الصناجي ديال وعايشة وعايشة. واش دايرة؟ شاده التليفون فين حاطاه؟ حاطاه في الارض وهي حازت اللور وفرقات رجليها وحاطه التليفون وسط ما بين رجليها. اقسم بالله العلي العظيم بقيت عا كنشوف اصاحبي، كنشوف اش من زمان ولينا عايشين فيه اليوم. الله يسترنا. مازال هادي. شوف انا ما كنشجعكش هادشي كدير، من حقك عادي. غنقول لك ماشي يعني الهضرة وفيا ونقولها وفيا عادي. سمعي هادشي هذا انا ما غنقولكش، لا غنقول لك ما غنقولكش قدام الناس، غير هو انا راه ما غاديش نزكي لك هادشي اللي تدير، يعني هادشي ما خصوش يكون. ولكن ماشي وقت نصيحة، لان ما كنجيش ننصح هنا دايرين واحد البرنامج اخر اللي لا علاقة له لا بالنصيحة ولا بشي حاجة، غير هو انا ما تنزكيش لك هادشي كديري. خصك تعيدي النظر في راسك، وغنخليك بينك وبين راسك حره. ربي خلقك قال لكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. انا ما غنقول لك لا هادي ولا هادي. مادام مثلا انت طلبتي واحد الانسان طلبتي منه نصيحة ينصحك، مادام انت مقتنعة وباغا تزيدي في هذا الشيء، انا ما غاديش نقول لك لا خصك ديري بزز، لان اصلا الدين ماشي بزز. الدين اغنى منا كاملين، وما كيحتاجنا ما كيتسناناش يعني نلتزموا فيه باش هو يكون مرتاح. الدين غني عنا، حنا اللي خصنا نمشيو ليه باش نرتاحوا. اما هو الدين راه اللي مشى فيه ومشى في طريقه راه غيرتاح. ولكن باش انا غادي نهز عليك عصا هذا لا. وشوف واش فرعون ادعى الربوبية، قال لهم انا هو الله، ما كاينش الله، انا هو الله. كاين شي واحد اكثر من فرعون؟ وقال لهم الله فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. صافي هادشي اللي كاين. وشوف فقيه، الله يهدينا ويهدي جميع المسلمين. وراه انا الايمان عندي في القلب، يعني عارفه شنو اللي واللي عليا واللي ما خصنيش ندير يعني. ولكن ان شاء الله الا جا شي راجل ولد الناس، هادشي راه خصني نديرو بلا راجل، خصني ندير زيف بلا راجل، خصني نساتر بلا راجل. ولاني كنقولوا يعني تحفيز لك انه غادي يجي واحد السيد غادي يسترك وغادي يديك وغادي يدير لك ايه. انا نكون مع راجل انا بغيتو يخاف الله فيا قبل ما يكون حتى شي حاجة، واش فهمتي يعني؟ انا كنتبرج تنلبس تندير ولكن الله يهدينا وصافي. هادشي اللي غنقول، الله يهدينا. حنا دابا المشكل ديالنا شنو هو؟ ملي كتطلع شي مغنيه في موازين كتطلع عريانه بالكيلو، كنصوروها وكنبارطاجيوها وكتعجبنا وكنصفقوا عليها. شكرا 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 هاد السيدة الله يكبر بك. كنصفقوا عليها وكتعجبنا وكنخلصوا عليها ال ticket بالزباله الفلوس وكندخلوا نتفرجوا فيها وكنسخفوا عليها. ولكن شي انسان مثلا من عامة الناس دارت نفس اللبس كيجينا غريب، لا راه هذا اللبس كاين متداول في المجتمع. فبالتالي ما نبقاوش نحطوا العصا على واحد الانسان بوحدو، لا بالعكس بالعكس. هذه راه شوف راه ربي خالقها، ومادام خالقها راه رازقها، بغيتي ولا ما بغيتيش، تبغي ولا تكره، هي متفقه ان داك الشيء اللي كدير ما مزيانش، انت عارفه ما مزيانش. سي انا عارفه ما مزيانش 100%، ماشي. واش خصك ديري؟ خصني نستر يعني هذاك الشيء اللي يصير، خصني نلبس مزيان، خصني نستتر، خصني ندير الحجاب، خصني نصلي، خصني ولاني ما كاينش داك التحفيز يعني. راه داك الشيء خصني نديرو بلا تحفيز، ولاني راه القناعة وكتشوف الدنيا كي دايرة وكتشوف هذا تصور وهذا خرج وهذا دار، يعني كاين داك الاغراء، فهمتي؟ وحنا راه كلنا خطاؤون، راه حتى شي واحد ما مزقول من هادشي يعني. دابا شوف من هادشي كامل، واش ربي ما خاطبناش في القران وقال لنا يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله؟ قالها ولا ما قالها؟ علاش قالها لنا الله؟ لانه هو ربي هو اللي خلقنا، قبل ما يخلقنا عارف بان العباد اللي غيخلقهم غيذنبوا وغيغلطوا وغيتبرجوا وغيزنيو وغيكذبوا وغيديروا المحرمات كلها، لان كل ممنوع مرغوب. اي حاجة كتقول لي ولدي عندك ديرها كيمشي يدير هذيك، بنتي عندك تعري كتمشي تتعرى، لان كل ممنوع مرغوب، خصوصا في هذا العصر وفي هذا الزمن اللي كنعيشوا فيه، الزمن كما قلت زمن الاغراءات وزمن الفتن وزمن المحن. ولكن خص بشوية بشوية، راه ما يمكنش نتايا الدنيا كلها كتعرى وبغيتي انت اليوم تجي تستر الناس كلهم في دقه. هذا راه هو الحماقة في التصرف وفي الدعوة ديالك الى الله. لا بشوية، خصك تمشي دقه دقه. ربي وخلق الدنيا في 6 ايام، ما خلقهاش في كون فيكون. علاش؟ كل حاجة عندها درجه بدرجة، étape par étape، شوية بشوية. واخا ارجعي لي عاودي النداء ديالك الله يكثر خير. ولكن شوفي غادي توعديني ان شاء الله باذن الله انك تحاولي تحيدي ديك التصاور. اقسم بالله العلي العظيم تنحيد التصاور وحق لا اله الا الله، ما عنديش مشكل. اشنو كنستافد كاع من التيك توك؟ حتى حاجة. لا اتوعديني، ماشي باش توعديني دابا ومن بعد تحيديهم فعلا. سي نحيدهم والله تنحيدهم اقسم بالله. امنا بالله. والله عاودي لي السمية ديالك. انا سميتي اكرام، 24 عام، عندي ماجستير تجارة. وساكنه في مراكش. كنقلب على ولد الناس يكون ظريف وطويل ويخاف الله فيا ومحترم ويحترمني ويبغيني كيما انا، وهو يبدلني مع الوقت. هادشي اللي كاين. وطويل شوية لان انا طويلة، عندي 1.74 متر، يعني بغيتو طول مني شوية. ان شاء الله باذن الله، الله يسخر لك الامور. قلتي 21؟ لا ماشي 21. 24. 24 عام، 24. وبغيتو يكون من 25 ل 31 عام. واحد من الصباح هو كيكتب لي هذا راه gay، واش بغيت تردو gay بزاز ولا؟ وهو قال لك انا ماشي gay. والله يعفو على الجميع. انت بغيت تقيه بزاز ولا؟ راه قال لك انا دريه، انا راني دريه صافي. بغيتي تقيه بزاز؟ دريه انا ما يمكنش. قرب يديك الله يرحم لك والديك. قال لك يديك راه كتباني راجل، يديك. ها انت يديا، ها راه يديا انا كبيرة ما دايرهش الطفار. ها لا عبلاتي عبلاتي انا الله يسامحك. wait wait wait، خديني على قد عقلي. ها بلاتي كيفاش نوري؟ لا ما توريش، ممنوع توري داكشي، ممنوع توري داكشي. ايوا واش كي غندير؟ واش دابا بلاتي المغرب غيسمح باللي دري يتحول البنت وسميتو اكرام؟ ما يمكنش. صافي وحشومه gay gay، كيفاش gay؟ اعوذ بالله. دابا كاع اللي مقطع هاد la coupe راه gay، واش نتوما مرض؟ لا وحشومه صاحبي، وحشومه الله يرضي عليكم الاخوان. وانسان يدير عقلو شوية. السيدة راه كنتعقد من كلمة دري دري، حيتاش دايرة la coupe ويعني وشنو، كل واحد حر في حياته. شوفي لا ما تبكيش ولا غنصمكك. والله حيتاش دابا صافي عادي ماشي مشكل. الا البكا قلبنا طايب. يلاه كتب كنبكي. لا ما غاديش نبكي، ما عندي علاش نبكي، غير هو الانسان خصو يفهمك شوية. ما تبكيش ليا، راه البكا ما باغينوش، راه الناس قلوبهم طيبين، كلشي مكتئب. انا طيبة اكثر منهم السي الفقير. هاكاك يعني ضحكي لينا، ما كاين حتى شي حاجة ديال الخير. شوف راه اللي جرحك نجرحو انا الاول، ماشي انت. انا اي شوف ماشي انت، انا اي واحد كيطلع عندي هنا ما نبغيش شي واحد يجرحو، واحترامي لاي انسان كيطلع عندي هنا، لا راجل لا مراة. شكون واضح؟ الله يكبر بك سيده، الله يجازيكم بخير. دابا انا كنهضر هذا النداء اللي مهتم بها، ما مهتمش بها ما طلعش، تفهمنا؟ ما مهتمش بها ما طلعش. انتم دابا كتسبوها، ولكن راه 10000 واحد تابونا معاها. يعني حنا راه عندنا واحد النفاق اجتماعي كنعيشوه. دابا كون شي بنيه طلعت بزويفه حتى واحد ما يدخل عندها، غيدخلوا عندها 10000 واحد. ندير الزيف دابا وشوف عادي. لا بلاتي ما ديرها زيف، خليك كيما انتيا. انا عاد كنشوف هذا المجتمع اللي فيه النفاق واللي فيه التناقض، هما 10000 داروا لها abonner. علاش؟ حيت حنا كنبقاو نسبوا واحد الحاجة وكاين حنا راه في عينينا بغيناها. يعني ما تبقاوش تنافقوا. السيدة طلعت احترمتنا، داكشي اللي كدير قالت لك انا متفقه انه ماشي مزيان، وان شاء الله وعدتني باش تحيد دوك التصاور لان ما مزيانيش وانا ما كنتفقش معاهم فيها، وباغا تستر هي، باغا شي ودتي، باغا تزوجي، باغا الحلال. اقسم لك يمينا وبجلال الله انني انا باغا نتستر وباغا نتزوج وباغا شي ولد الناس اللي يكون مغربي ولد بلادي. انا بغيتو ولد بلادي اللي نعيش انا وياه داكشي زوين وصافي. واخا هاد ولد بلادك اللي تيبغيتي مغربي يكون فين ما كان، ما عندكش مشكل؟ non رونكير ما عنديش مشكل. وهاد ولد بلادك كيفاش المواصفات؟ المواصفات كيفاش بغيتي فيه؟ شنو المواصفات بغيتي في هاد ولد البلاد وفي هذا الراجل اللي بغيت تعيشي معاه؟ شنو باغا تشوفي فيه؟ يعني شنو هو هذا الراجل اللي بغيت تعيشي معاه، كيفاش بغيتي تشوفيه؟ شوف يكون ظريف ويخاف الله فيا ويكون كيحترمني ويكون زوين عنده حقه مزيان ويبغيني كما انا، يبغيني انا ماشي يبغي كما انا. يعني انا كسوا لبست وسوا درت لانه نقدر نتهدى على يدو، هو سبب ليا، ربي مسلطو سبب عليا باش نتهدى على يدو، ما تعرف يعني. ويكون في المغرب خارج المغرب ما عنديش مشكل. وعباد الله راه ماشي كاي. حسن وراه ماشي كاي. واش تبغي تردو كاي بزز ولا؟ الله يستر. تحسب تحمقني يا صاحبي، انتما مالكم يا صاحبي مراد، مالكم؟ انت صافي دايرة coupe carrée gay، coupe carrée صافي راه راجل. تعمقونا يا صاحبي دابا نوليو مخربقينا كاع. السيدة راه دريه، راه طفله، انت طفله ياك؟ واللي بالك السي بغيتي دريه، دريه انا بنت بنت بنت. سالينا سالينا. وكاع اللي غيطلع، كاع اللي بغى يطلع وغادي يهتم بها، وقبل ما يتزوج هديها عند العدول دوزها للطبيب. والله الا دوزها للطبيب. قال لي ما نقول شي هضره ماشي هي هذيك. استغفر الله العلي العظيم، يا ربي استغفرك واتوب اليك، يا ربي استغفرك واتوب اليك. اكرام 24 عام قلتي ساكنة في مراكش ياك؟ ياك. وهذا الراجل اللي كنتي كتقلبي عليه شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 25 ل 31 عام. ما بين 25 ل 31. ما بين 25 عام ل 31 عام. واخا، والمواصفات كيفاش بغيتي هذا الراجل هذا؟ يكون طويل، عنده حقه في الزين، ماشي شي beau gosse، لان حتى واحد ما كامل. يكون عنده حقه في الزين، يكون محترمني، يبغيني كما انا، ويخاف الله فيا. هادو هما شروطي انا في الراجل، c'est tout. واخا لالا واخا. يلا شكون اللي فيه هاد المواصفات ومهتم بهاد السيدة، وقبل ما تطلع تقدم النداء واللي قال مهتم طبعا يكون مهتم. قبل ما تطلع وتقول شي كلمة ماشي هي هذيك، عرف بانك راه غتبلوكا في مرة. يعني باش تعرف، يعني راه غتقول سير الله ينعل الطيب، ما عندي فيها مشكل. انا نقول للناس يسمحوا لنا وصافي وندوزوها بجغمه الماء وغدوز، ولكن غتبلوكا في مرة. طلع اخويا الياس. السلام عليكم. عليكم. ياك ما غتقول الله ينعل الطيط؟ لا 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 حاشا. ها لا ماشي. دير اخر الكاميرا ديالك الله يرحم والدين. هي الاولى. دقيقة. واحد قال لي ينعل الشيطان وهبط الزمر. هذه ماشي زمر، هذه راه انسانه خلق الله وخرازقها وخالقها وعاطيها الصحة، عاطيها الصحة وعاطيها الودنين وعاطيها العينين. هذا ماشي زمر، هذا راه خلق الله. كيف ما كانت خايبة ولا زوينة ربي اللي خالقها. هذا الخلق كاع ديال الله فيه الزوين وفيه الخايب، ولكن كيبقاو ربي كيناديهم في ايه قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم، يعني الناس اللي بالغوا في الذنوب لا تقنطوا من رحمه الله. هاد السيدة الا كانت خايبة ولا زوينة راه راسها. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. اخويا الكاميرا ديالك راه ما كتبانش مزيان. واخا سي. كي داير اخويا؟ بخير الحمد لله. كي داير نتوما صحيحه؟ الله يطول عمرك خويا. اسمك الله خويا؟ الياس السي فقيه. مهتم بهاد السيدة؟ وان شاء الله مهتمين بها. الياس عندها القلب ديالها ظريف مسكينه، واخا الناس كيكتبوا داكشي في الكومونتيرات، باينة انسانه مسكينه من قلبها درويش. والله اجي نقول لك كاين واحد المغني كيتصنتوا ليه، مغني تيدير راي سميتو هو سميتو. والله ما كنسمع الراي، والله ما كنسمع الراي. عارفين انت ولا ما تعرفيش ديك العفريته؟ شكون هو؟ واحد المغني تيغني الراي، هو راه هوك وهوك ملون تا هو. هذاك الشاب ماميدو. ماميدو، هذاك ماميدو راه كيجي كيستقبلوا عندنا ويستقبلوه في الاعلى، يستقبلوه في هذا وهنا وهنا. ماميدو يسخفوا عليه ويغوتوا عليه ويبوسوه، فهمتي؟ ما اسمح لي، وراه اللي بغى شي حاجة كيمشي ليها. هاد السيدة انتم كيجيكم عادي هذاك السيد عادي، وكاع وحدين اخرين بلا ما نبقاو نهضروا بزاف. صافي شوف، ربي خالق وهو اللي غيحكم بيناتنا، الحاكم هو الله ماشي انت ولا انا. خويا الياس شحال في عمرك؟ في عمري 31 سي الفقيه. 31 عام. فين ساكن؟ ساكن حاليا في مدريد. دير الطاليان. المهم دوزت بزاف، عندي جداتي العائلة كلشي كاين تما، وكنهضر بها بحال الاسبانيولي. لا ولكن انت فين بديتي في الاول، في الطاليان ولا في اسبانيا؟ بديت في اسبانيا. اسبانيا جاب لي الوالد الله يرحمه، ولكن كنمشي كنضرب 6 شهور 7 شهور، عندي الاصدقاء ديالي ليه اكثر من هنايا. الله يرحم الوالد رحمه واسع. اللهم امين. واخا الياس 31 عام في مدريد، شنو تدير في الحياة؟ سي الفقيه عندي واحد الشركة ديال ال transport. تبارك الله مزيان. ومنها عندي انا كاميون ديالي كنخدم غير هنا ال regional. مزيان. الاوراق طبعا غيكونوا عندك مزيان، ما عندناش مشكل. واخا فين تزوجتي قبل؟ لا لا عمرنا سي والله ما عمرك ما تزوجتي. والبلياك ما كتشرب؟ لا والو والله حتى شي حاجة، والو والو. والصلاة كتصلي؟ ضروري. تفضل هضر مع السيدة، تفضل. السلام. الله الاسم ديالك؟ اكرام. اكرام. سميتي اكرام. ça va بخير؟ الحمد لله. منين انت في المغرب؟ ياك مشرفين. انا في مراكش، في مراكش. مراكش. كتسكني تما مستقره، ما كتمشيش لا كنمشي مرة لدارنا لكازا وداكشي. قولي انت في المغرب، مستقره في المغرب؟ لا في المغرب. مرة كنخرج كنسافر، كنمشي كنسافر وصافي. مزيان. قولي لي المواصفات ديالك، شي حاجة بغيتي تسولي. شوف انا نقول لك من الاخر، انا بغيتك تكون ولد الناس اللي غتقبل عليا انا كشخص، ماشي غتقبل عليا على اساس live ولا شي حاجة. انت ظريف ولد الناس، طلعتي ما سبيتي ما عايرتي، يعني احترمتيني. يعني انا نقول لك انا بغيتك تبغيني انا، يعني انا هذيك ال personnalité اللي شافها الفقيه، يعني شاف تصاور، شاف داكشي، شاف انا قلت ليه تندير الفيب مرة، شاف انني كنلبس، شاف انني كنتعرى. هادشي اللي بغيتك تشوفوا فيا، ما بغيتكش تشوف شي حاجة. ولكن كيف ما قلتي انت، ان شاء الله مع من هنا لقدام راه كاين اللي تحيد هادشي، ماشي ديما، ماشي مثلا ديري الراجل يبقى يهضر معاك وانت تقولوا لا انا باغي مثلا الفايب، لا باغي نلبس هادي. انا فاهم هادشي مع الوقت، مع الوقت ماشي مشكل، فاهم؟ لا مع داكشي étape par étape. يعني الانسان انا اللي كنت كنبغيه لواحد الانسان ودرت معاه حياتي، راه ضروري غنتبدل على ودو، واش فهمتي؟ يعني غادي نتبدل على ودو ان شاء الله. وخير ان شاء الله. واخا، وانت شنو الشروط ديالك خويا؟ داكشي اخويا، انا بغيت انسانه تكون كتخاف الله، مرضية ديال مرضية والديها، لا راضين عليها والديها بجوج. وهادشي اللي نقول لك السر، ما عنديش شي مواصفات اخرين، تكون عا بنت الناس ووالديها راضين عليها صافي. دابا انا عجبتك. الزين تبارك الله كاين، ولكن بزاف تجي زوينة اكثر من هذيك. انا مزوق لما ديري واحد الزيف نشوفو كتبان. ديري الزيف ديري. انا موجده الفقيه. ياك يلاه زيدي نشوف. ولكن الشعر دخلي لداخل، ما ديريش شي وحدين كيديروا الزيف كيهبطوا القصة هنا. يلا عين. دخلي داك الشعر كله يدخل داخل. هات والله ما تقول عادي جويل اللي كدير. ايوا الشيء الفقيه دابا الفرق ما بين قبل و زيد راه بنادم والله الا كيسترو قسما بالله. دابا منورة ما شاء الله. فين دابا دابا انت بالضبط كون كانت عندك compte انستغرام فيه 5 المليون كلشي غيركع لك وكلشي غيقول لك انت زوينة وداك الشيء كديري زوين. يعني شوفي كوني متاكدة، حنا كنمشيو بالارقام، كنمشيو بالمظاهر. حنا في الجينات ديالنا كنتغروا بالارقام وكنتغروا بانسان عنده المظاهر، واللي عنده الارقام اليوم هو اللي كيهيمن، هو اللي باش نكونوا واضحين. انت حيت انسانه عادية طلعتي ما كيعرفك حد، كلشي غيهجم عليك. ولكن انا باش عجبتيني اعترفتي داكشي اللي ما خصوش يكون، حتى انا ما كنشجعكش عليه ابدا، وكنقول لك الله يهديك ويهدينا جميعا. حنا كاع كنطلبوا الهداية، راه ما كاينش شي واحد كامل، كمال لله. راه اللي ما عنده خبزه عنده قرصة، وحتى هذيك اللي كدير الزيف ومستوره وعند راسها عند الناس مستورة، راه لو نطالعوا على الداخل ديالها نهربوا، ولكن ربي كيسترنا من عنده. هذا هو اللي كاين، هذا الواقع اللي كاين. والله الا كلام هذا راه هو الواقع. بغينا شي زغراته عندنا هنا، بغينا شي زغراته. طلعت زغرتنا ان شاء الله. لا دقيقة اصبر. شوف انا واحد الانسانة اللي عندي تاتواجات بزاف في لحمي، يعني قاصح احسن من كذاب. تقدروا يتمسحوا عليك شي، ما كاين حتى شي مشكل عادي. اللي يتمسحوا والو مكتوبين بالطباشير. كيتحس كيتحيدوا بالليزر، ماشي زعما كيديروا لهم الليزر بشوية. راه بزاف كاع. عندي تقريبا 15 tatouage تقريبا. وناويه تزيدي؟ لا ما ناوياش نزيد والله. اولي 15 على ماك. شحال عندك في شحال عندك من متر في قسما بالله السي الفقيه، اقسم بالله اكبر واحد ها هو هنايا قسما لك يمينا. لا 15 tatouage راه الا جبنا بارطما ديال الضوحه السكن الاقتصادي ما غيهزوش لينا 15 tatouage. وانا ما قلت لك الصراحة اللي كاين. اذا انت باديه من هنا واقيلا. non عندي هنايا يعني شوف فهمت باديه من هنا وانت هابط. شوف وشنو نقولوا في هذوك اللي ما كانوش مسلمين، روابا كان واش من راسو حتى رجليه ومشى للعمرة ولا مشى للحج بالوشام. شوف الوشام ولا المظاهر ولا الصور، الله سبحانه وتعالى ما كينظرش الى الصور ديالنا ولكن كينظر الى القلوب ديالنا، فهمنا؟ هذا الشيء ما باش ما نختلفوش فيه. انت الا كنتي ناوية انك تشوفي هاد ولد الناس وتاخذي الطريق الصحيحة، هذاك الشيء كله تيبقى ماضي، والماضي لا يعاد، والماضي كيبقى ماضي. ربي شوف من قال كما قال صلى الله عليه وسلم، من تاب تاب الله عليه. والله باش نكونوا واضحين، من تاب تاب الله عليه. علاش قلت ليه انا داكشي؟ علاش قلت ليه من الاخر؟ لان راه ربي هو اللي تيهدي، والماضي انا ما كنخافش، عادي الماضي ديالي عادي بحال اي واحد، يعني انا مدوزه شي حوايج زوينين، انا مدوزه شي حوايج خايبين، ما كنحشم من حتى شي حاجة وما تندير على حتى شي حاجة عادي. يعني انا جيت انا honnête قلت ليه اللي كاين، طق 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 سالينا، يعني باش تكون حتى شي حاجة بدل. انا بالنسبة لي انت جيتي خرجتي داكشي اللي عندك، فهمتيني، وقلتي اللي كاين. انت حسن لي من ديك الانسان اللي كطلع هنايا رمانه مغمضه ما كيعرفهاش، ما عرفهاش شنو التوجه ديالها، حتى نهار كيتزوج بها ويدير معها الولاد عاد كتصدق الشر كيبان فيها، فبالتالي كتكون الضربة قاسية. اما انت ما عندك ما تاديتي حتى شي واحد هنا، شتي هنا ما اديتي حتى واحد، انت مادية راسك ومعترفه بالاذى ديالك. voilà. ولكن تجاه الناس انت محترمه بادابك، كل هضرتي زوين، ما خسرتي هضره، كنتي صريحه، بالعكس ربي كيغفر وكيسامح. الحاجة الوحيدة السي الفقيه اللي نقدر نقول لها انا هي الله يهديها وصافي. هادشي اللي كاين. شوف الله والانسان الله يهدينا كاملين، الهداية كنطلبوها لينا كاملين. امين. راه حنا المشكلة ديالنا في هذا المجتمع اللي كنعيشوا فيه اليوم، حنا مجتمع ذكوري بامتياز، كنعاود ديما نقولها. حنا دابا راجل يطلع يكون واشم ولا داير طانكه هنا ولا طاقة باللحمه ولا داير وشام، ما غنشوفوش فيه ديك النظرة الدنيا اكثر ما غنشوفوها في الدريه. ولكن حنا حيت بنت غنقولوا عندها passé وعندها passé composé، وغنبداو نقولوا عليها عايره، وغنبداو نقولوا لها كي، ونقولوا لها هذا، وغنبداو ندخلوا لها في الاعماق ديالها. وكاين راجل لا. فبالتالي خصنا نساوي ما بين الامور. الحرام حرام، اللي دايرة المراة حرام، راه راجل تا هو راه حرام، تفهمنا؟ وهاد السيدة انا احترمتني وقالت بان بغات تبدل، انا شرف لي انا انسان يتبدل ويبغي يدير حياة اخرى عندك وتبدا هذه هي البداية الخير، هذا راه شرف ليا. ولكن انا شنو استفدت مثلا الا هبطتها وسبيتها؟ شنو غنستافد؟ ما عندي ما غنستافد، ما عندي ما غنستافد، تفهمنا؟ هذا هو الواقع. اذا بغينا دابا من هذا الشيء كله، بغينا شي زغراته تكون ناضيه، تكون واكله مزيان، تكون ضاربه اللحم والبرقوق، تكونوا يديها غلاط، يكونوا كيزغرتوا مزيان. ها طلع بنيتي طلع، نجوى قالت بغات تزغرت، ها نشوفوا هاد النجوات. زيد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بعدا اول حاجة مبروك عليكم، الله يكمل بالخير. شي صلاة وسلام. نبدا داي. صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجهل عالي، تبارك الله وصلت عليك رسول الله والعرش كيف النبي صلى عليه. نعاود صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجهل عالي، تبارك الله وصلت عليك رسول الله العرش كيف النبي صلى عليه. الجرس ديال المدرسة هذا. غادي نديروا واحد التصويت ديال الجمهور، غنشوفوا واش هاد الناس مزيانين جاو مع بعضياتهم ولا لا. اللي قال مزيان يصوت في الابتسامة، غنشوفوا الجمهور دابا شنو غيقول. ياك اللي ما قالش مزيان يبكي. ها نشوفوا التصويت ديال الجمهور هو اللي كيهمنا ثاني. لا كلشي مصوت، كلشي فرحان، كلشي قال لك الله يجعل كلشي مبارك سعود، كلشي ناش، كلشي ضحك. الله يسخر الامور، انسان يتعارف ويدوي ويتعرف ان شاء الله ويكون الخير، والله يسخر لكم الامور ونتمنوا لكم التوفيق ان شاء الله. شكرا سيدي، تبارك الله عليك اختي، وتبارك الله عليك خويا. شكرا، تبارك الله عليك خويا، تحياتي لكم، تحياتي لكم. سلام.